السلام عليكم. المغاربة ما كيبكيوش، ولكن المغاربة ما كيبكيوش بزاف. ياه، كيتقلقوا، كيتعصبوا، كيهضروا بزاف، ولكن يبكيو نادرا، حيت من صغرنا تعلمنا نخليو الهم في القلب ونجاوبوا الناس لا باس، الحمد لله. احنا في الحقيقة غارقين. كتلقى الواحد كيضحك وسط الناس، ولكن في الليل كيتسطى مع الحيطان، كيتفكر شحال ديال الحوايج كيكتمهم، شحال من مرة بغى يعيط عافاكم عاونوني وما كيلقى حد. المغاربة ماشي جامدين، غير القلوب تعبت من الصبر، والدموع ولات كتخرج بلا صوت، وسط الظلام، وسط السكات، وسط ليلة ما فيها حتى حد يسمعك. هذه راه ماشي قوة، هذه مرة مرة كتكون غير محاولة باش ما نطيحوش قدام الناس. ولكن الحقيقة كلنا باغيين شي حد يسمعنا ويفهمنا بلا ما نحشمو. تحياتي.